في كل شاهد نورها نور الله سرا فاسألوا من شرح بالنور مولاي صدقا الله انظر إلهنا بين الآفات شورى والمحب اتصل بالمصطفى في سرها في عجل والمعادي له من الأرض يرجع الأنس كله لمضى والمسار ربي حقك رجانا فانت قدرتك قدرا في
ناسكين كل حجرة وشجرة تصبح الأرض تزهو بين ندى وحضرها انظر إلينا والصلاة على من شاف الناس فقط